اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا اليوم حوي عنب شدة تركي. صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله ما شاء الله. بعد عندي 3 صناديق هناك ورا هاي السماد. هنا أنا راح يصيرن في هذا المجال يوميا 10 صناديق. اللهم صل على محمد وآل محمد. خشن عنب خشن. هسه هذا اذا تذبه بالقاع ما يتفلش، حبايه ما تطيح منه. يوجد شتلات من عنده، هذا شتلة 1500، واذا كمية كبيرة تشيل من 250. لا اكو تخفيض. وهاي امهات الشتلات هذا قدامكم. هسه هذا حشت من عنده صندوق. هسه هاي المنطقة اللي هنا بيها صندوق، وهاي المنطقة بيها صندوق. 3 صناديق الهرش حوش، 3 صناديق. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم زيد وبارك. شاد عنب شاد عنب شاد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف هاي هنا العمالقة، حباية كلش خشنة. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف شوف يوجد شتلات، شتلة 1500، كمية كبيرة من 250 شتلة وفوق. لا اكو تخفيض. الهرش الواحد يذب لك 3. وهسه هذا قدامكم، هسه هذا عرج واحد. شوف هذا فرع طالع بيه من هنا، هذا حوش له 3 صناديق. زين الفرع الثاني هذا حوش لهم 3، يعني 6 صناديق هذا الهرش يحوش. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زيد وبارك. 6 صناديق هذا الهرش يحوش، ومن حوش انا اصور لكم اياه. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبايه خشنه.